هو بالفعل يعني بالنسبة لنا كتبقى نتيجة مخيبه صراحه. جينا لمدينة اكادير باش نحصلوا 3 points باش تخلينا نبقاو في la course ديال الصداره. اصطدمنا مع فريق حتى هو اللي كان موقف جيدا كيف كنقولوا، ما خلاش لنا الحلول بزاف، ما قدرناش نديرو des occasions بزاف، ما قدرناش نوصلوا ال poteau. جوج نقاط ضاعت لينا، نتمناو ما تاثرش علينا بزاف، نتمناو نعوضوها ان شاء الله. ومازال مازال كيستنى العمل والاشتغال باش نقدروا ما امكن نكونوا احسن في هذه المقابله. مساعد المدرب ديال الفريق الوداد الرياضي مديح كيتكلم على ان التواجد ديال برماكي منحكم ثقة كبيره، شو الحوار اللي دار بيناتهم؟ بالفعل يعني كيف قلنا قبل، يعني الوداد من حضر، اي واحد حضر فهو خصو يدير المهمة ديالو. كنتمنى المجيء ديال المجيد وخديجة كان معنا يعني يعطينا واحد شوية اطمئنان وواحد الحب. كنتمناو ان شاء الله يعوض الرئيس في هذا، يعوضه في احسن تعويض ان شاء الله، ويعطينا داك اللي كان عطينا الرئيس ان شاء الله. لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتضغطوا على زر الجرس. شكرا.